بسم الله الرحمن الرحيم. بونجور لي دام، كوكو لي فين، نتمنوا تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا لا باز دو لاجيب دغوات. بون غادي نكملوا ناخذ لي ميزور اللي درنا اليوم اللي فاتت. جيسبر كو فو رابلي خدينا غنكتبوا هنا لي ميزور. alors qu'est-ce qu'on avait pris؟ خدينا لو tour de taille près de هنا، خدينا tour de taille خدينا فيها شحال؟ خدينا فيها 84 سنتيم 84. الحزام خدينا 84 سنتيم كوم اكزومبل. خدينا طور دي هانش كان فيه 107 سنتيم 107 سنتيم. وقلنا غادي نديرو ليزونس الوسعيه باش ما يجيش لاجيب ضيقه. ليزونس خدينا فيها 5 سنتيم 5 ديال السنتيم. ومن بعد كاسكون افي خدينا كنقولو كناخدو القاعده دومي نص ديال الطور ديال لي هانش، نص ديال الطور هنا طور دي هانش، نص ديال لي هانش كنقصو منو نص ديال الطور ديال لا طاي الحزام ديالنا، نص ديال لي هانش ناقص نص ديال الحزام هي شحال؟ اللي خدينا 84 قسمنا على جوج غتعطينا 42. وخدينا 107 ديال لي هانش زدنا 5 سنتيم ديال لي زونس، 107 زائد 5 عطاتنا 112 سنتيم الدورات ديال لي هانش كامله. 112 نقسموها على جوج، دونك غادي ناخدو دومي طور دي هانش هي 112 قسمناها على جوج غتعطينا شحال؟ 56 سنتيم. وخدينا النص ديال لا طاي هي 84 قسمها على جوج هي 42 سنتيم. دونك غادي ناخدو 56 ناقص 42 غتعطينا شحال؟ الوغ هنا ندير 56 42 الوغ 4 14 سنتيم. هادي هي الزياده اللي خصنا ما تبقاش عندنا في لاطاي ديالنا. كاسكون في كناخدو انا ندير هنا مصغر، نتوما دير بالكم مي نتوما تعملوا لي فغي ميزور. انا نديرو هنا باش يبان لكم ان بيتي كروكي باش يبان لكم كاسكون في. مي لا فيت هذه هي لا لين دو طاي ديالنا ديما الوغ دغوا هنا توجور لا لين باش ندير لو كوتي ديالي. هذا اللي غادي نرسم هو لو كوتي، سا سي لو كوتي. هادي الحزام لا لين دو كوتي هي هادي لا فريت. بون غنكتب هنا هذا الجانب او لا لين دو كوتي، غنكتب لين دو كوتي. هذا هو الحزام ديالي، غنديرو بالزرق باش يبان لكم مزيان. فوالا هذا الحزام ça c'est la ligne de taille, la ligne كتبنا la taille tout simplement. la ligne de taille هي هذه. قلنا بين لا taille و لي هانش 22 سنتيم. دونك la ligne de côté. alors غناخدو بالنسبه لا taille شنو قلنا؟ حنا كنخدمو ديما لا لين ديال لي هانش. في الاول كتكون قدام قاد لا لين دو taille، ça veut dire غادي ناخدو 56 سنتيم هي النص ديال لا جوب من لو ميليو دو من لو ميليو دوفون. نص 56 دونك اللي خدينا الربع هي 28 لو ميليو دو عندك لو كوتي و 28 لو ميليو دوفون. دونك غنكتب 28 سنتيم و 28 سنتيم 28 سنتيم و 28 هي 56 هي من لو ميليو دو حتى لو ميليو دوفون وبيناتهم لا لين دو كوتي. دونك انا غادي ندير بحال اللي هو هذا 28 سنتيم ديالي سوبوزون هي دي 28 سنتيم. بون انا غادي ناخذ لا موتي ديال لي ميزور، نتوما ديروا لي فغي ميزور 28 سنتيم هنا. دونك لا لين دو ميليو دو غادي جو في لا ديسيني، غادي نرسمها هي هذه توجور ان لونغ دغوا باش نرسم لا لين دو ميليو دو ديالي هي هذه. فوالا هذه لا لين ديال نكتبها لين دو ميليو
دو لا لين دو كوتي و 28 سنتيم باش نعطي نرسم لا لين ديال لو ميليو دوفون ديالي. ناخدو هذا فوالا ندير 5 سنتيم. بون انا جو برون با لي فري ميزور، ناخد لي فري ميزور نتوما تاخدو لي فري ميزور. باردون غادي ندير هكذا هنا هنا de 28 centimes. انا عندي كندير 16 نتوما ديروا 28. انا جو برون لا موتي ديال لي ميزور. فوالا غادي ندير هنا لو دو ديالي توجور هنا لين دو كوتي توجور هنا ان مونك دروا هنا زاويه قائمه هنا ديما زاويه قائمه وهنا لا لين دو كوتي زاويه قائمه وهنا كذلك زاويه قائمه باش ما يجيش تكشاوش ما بين لا لين دو تاي لا لين دي هونش. نقلنا عندنا 22 سنتيم. الوغ 22 سنتيم غادي نديرو هنا انا جو برون لا موتي ديال لي هذا دري 11 هذه هي 22 سنتيم لي نافريت هي 22 سنتيم باش نرسم هنا لا لين ديال لي هونش ديالي. ها فوالا وكناخد لا لين ديال لي هونش ديالي هي هذه. في الاول شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا قد لا لين ديال لي هونش لا موتي ديال لي هونش قد لا لين ديال لا موتي ديال لي تاي ديال لا تاي. حيت باش كنخدمو لا جيب كنخدموها ديما لا لين ديال لي هونش كنبدو لا موتي ديال لين دي هونش لو ميليو دو وسط الظهر الجانب وسط القدام. باقي نكتبو هنا 28 سنتيم كذلك اتفقنا. الوغ كاسكو جو دابا كاسكو مي غاست افير شنو عندنا؟ قلنا هي قاعده قلنا لا موتي ديال لو طور دي هونش كنقسمو لا موتي طور دو تاي 56 ناقص 42 عطانا 14 سنتيم ديال زياده. قلتها لكم الدوبه اللي فاتت كناخدو 14 سنتيم غنقيدها هنا كنت باين لكم جيسبر. هادي كنفرقوها على لي بانس على لي قالب. لي قالب هو الجنب ديال لا جوب ديالي كنبداو ديما بلي قالب غناخدو 3 سنتيم 3 سنتيم من كل جهه من لو كوتي 3 سنتيم 3 سنتيم عطاتنا 6 سنتيم. دونك 14 ناقص 6 بقات 8 سنتيم هي لي بانس ديال لو دو لي بانس دوفون. هادي سا سي لا موتي دو لا جوب. غادي ناخدو شنو ناخدو 4 سنتيم في لا بانس دو ناخدو اون سول بانس في لو دو وناخدو 4 سنتيم في لي بانس دوفون. ولكن بالنسبه لا بانس دوفون غادي نفرقو هاد 4 سنتيم على دو بيتيت بانس كل وحده فيها 2 سنتيم 2 سنتيم واخرى فيها 2 سنتيم. دابا كيفاش نبلاصيهم هنا؟ كومون اون فا لي بلاصي؟ اول حاجه كنبداو بها هي لي قالب. قلنا 3 سنتيم من كل بلاصه من لا لين دو كوتي. ها لين دو كوتي هي هذه 3 سنتيم هنا 3 سنتيم هنا. انا جو برون لا موتي دو هذا. الوغ نتوما ديروا لي فري ميزور. كناخذوا البيروكي وكنهبطوا به حتى هاد 3 سنتيم ديالي حتى لا لين ديال لي هونش سي كوم سا. فوالا هذا لو شاك كوتي هادو هما لي قالب ديالي كنرسمهم. فوالا هاهما هادو هما لي قالب ديالي رسمتهم لا لين دو كوتي كيمشيو لا لين دو تاي حتى لا لين ديال لي هونش. بطبيعة الحال ما بين لا تاي و لي هونش قلت لكم البلي اللي فاتت عندنا توجور 22 سنتيم حسب الطول ديال العينات. مي اون جينيرال كتكون 22 سنتيم. ملي كانت مرا طويله كنديرو 25 24 كنعبروها لها. الوغ ها دابا درنا لي كاب شنو بقاو لنا لي بانس. نبداو لا بانس ديال لو دو عندنا اون سول بانس في لو دو. اش كناخدو كنعبرو من لا لين ديال لو ميليو دو وسط الظهر حتى القلب ديالي. دونك عندنا 28 موان 3 كتبقى 25 سنتيم كنقسموها على جوج 12 سنتيم. غادي نهبطو هنا بلا بانس دو ديالي. الوغ لا بانس دو فيها 4 سنتيم بما ان لا بانس كتكون شويه طويله كبيره غادي نهبطو بواحد 13 سنتيم 13 سنتيم كنهبطو بها بيسك لا بانس طويله. وكنديرو 4 سنتيم في لا بانس دو 2 سنتيم دو شاك كوتي 2 سنتيم دو شاك كوتي. سا سي لا بانس دو الطول فيها 13 سنتيم ديال الطول والعرض فيها 4 سنتيم. لا فالور ديال لا بانس دو سا سي لا بانس دو. كنمشي بالنسبه لا بانس لي بانس دوفون شنو قلنا؟ في لو دوفون عندنا دو بيتيت بانس كل بانس فيها 2 سنتيم. لا بروميير بانس كناخذ من لو ميليو دوفون من وسط القدام كنخلي واحد 8 سنتيم. علاش؟
باش ما تجيش لاباس حتى وسط ديال القدام. كنكحزوها شويه من وسط القدام واحد 8 سنتيم، وكنبلاصي لا بروميير بانس ديالي. لا بروميير بانس ديالي فيها 2 سنتيم صغيره، بما ان لا بانس صغيره ما نهبطش في 13، كنهبط غير 9 سنتيم، وكنبلاصي لا بروميير بانس ديالي فيها 2 سنتيم. دونك 1 سنتيم دو شاك كوتي من كل جهه من وسط ديال لا بانس دوفون ديالي. لا بروميير بانس دوفون فيها الطول 9 سنتيم والعرض 2 سنتيم. لا دوزيام بانس ديالي كيفاش كنبلاصيها؟ كناخد من القالب ديالي هو هذا كيف كيبان لكم، هاد القالب لا لين دو قالب ديالي كنعبر شحال ندير من هاد القالب هذا حتى لابانس، حتى لهاد لابانس الاخر ديال لابانس، وكناخد لا مواتي ديالي. شحال ما جبرت كنبلاصي كنديفيزي باغ دو، كنقسم على جوج، وكندير لا دوزيام بانس ديالي. لا دوزيام بانس ديالي كنديرها لا ميم شوز، تكون نفس العبار. كنهبط 2 سنتيم حتى هي في هاد العرض 2 سنتيم، وكنهبط 9 سنتيم طول ديال لا بانس لا دوزيام بانس، وكندير جو بلاص ما بانس ما دوزيام بانس. دونك ها لي كارب ديالي، ها اون بانس ديال لو دو فيها 4 سنتيم et 2 pinces فيهم 2 سنتيم. لا بروميير بانس كنخلي 8 سنتيم لو ميليو دوفون من وسط القدام، عاد كندير لا بروميير بانس ديالي، ومن بعد كنبلاصي لا دوزيام بانس ما بين القالب حتى لا بروميير بانس الاخر ديالها، كناخد لا مواسي باش كنبلاصي لا دوزيام بانس ديالي. بون جيسبر تكون. بالنسبه للطول الوغ هنا الطول كناخد لا طاي ديالي وكنهبط بها شحال ما عندي ديال الطول. الوغ الطول حسب كلشي واش بغات تجيب قصيره ولا بغات. اون برينسيپ انا كنديرو البلدي كناخدو الطول ديالنا حسب كل وحده الطول ديالها 110 120 سنتيم حسب الطول ديال كل وحده. غادي ناخد الطول ديالي نقول هو هذا، اي جو تيرمين لا جوب ديالي دغوات. بون سا لا جوب دغوات سا سي لا باز دو توت لي جوب. منها كنقدروا نديروا لا جوب ا بانو، نقدروا نديروا منها لا جوب ايفازي، نقدروا نديروا منها بليزيور جوب او ا باس اكسيتيرا. بون سا سي لا باز دو لا جوب دغوات. جيسبر تكونوا فهمتيو الدرس. اخواتي اللي ما فهمتيو شي حاجه خليولي في الكومونتير. هاد ليكزامبل هذا اللي خديت انا سي ان اكزامبل، مي نتوما كل وحده تشوف لا طاي ديالها وحسب لا طاي ديالها تحاول دير هاد ليكزارسيس. ما فهمتش شي حاجه تقولها لي في الكومونتير. بالنسبه ليكسيدون اللي جبرت 14 سنتيم ما كنجبرش ديما 14 سنتيم بزياده، حسب عطيتو كل وحده. نقدروا نجبروا 10، نقدروا نجبروا 8، نجبروا 6 حسب كل وحده. وداكشي ليكسيدون اللي جبرتيه وكتفرقوه على لي بانس على لي كالب. هذا هو البرانسيپ. لي كالب 3 سنتيم كنديروها دو شاك كوتي من لا لين دو كوتي، وكيبقاو لي بانس كنفرقوهم على لو دو على لو دوفون. اون برانسيپ بصفه عامه في لو دو في الظهر كندير اون سول بانس في الظهر، بالنسبه للقدام كندير دو بيتيت بانس. دونك ان شاء الله جيسبر تكونوا فهمتيو هذا الدرس مزيان، واللي كان شي حاجه قولوها لي، وكنتمنى تكونوا على خير وبخير، والى اللقاء في الدرس المقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.